السلام عليكم. اليوم وياكم فيديو جديد ولعبة جديدة، Call of Duty 2. طبعا كما تشوفون، هسه راح تبدي المقدمة مال اللعبة. 1939. The armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe. طيارات First to fall وجيش. is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg. والله يعني هي لعبة صدق يعني رائعة وجميلة. Now the year is 1941. والاكشن بيها، اهم شيء الاكشن بيها كلش رائع عندي. طبعا هاي اول مرة العبها، ما لاعبها يعني. Using blitzkrieg tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet defenses and arrive at the capital city of Moscow. دبابات على جنود وكتائب مال جيش. The Soviet defense of Moscow now falls to يعني جاي تعطيك مقدمة حماسية صدق يعني. The well-trained German forces in the freezing cold of the Russian winter. وهاي خلصت المقدمة، خلينا نبلش هسه باللعبة. والله انا صدق يعني متحمس، يعني اول مرة راح اجرب هيك نوع من الالعاب. Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as ديسمبر I say. Now, walk over to that table and pick up those 17 weapons. 1941. والله شلون ننزل؟ هاي انزل وهاي ارجع وهاي يمنى ويسرى. You وين will have سلاحي؟ to move faster than that, comrade. You هذا will القائد need a مالتنا real أعتقد. weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass. هاي يعطون مهمات، لازم ادوس tab. اوقف لي لحظة. Go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move! من هنا، اي، اذهب الى هاي الغرفة واجلب اسلحتك ومعداتك. من ادوس tab تطلع لي هاي المهمات، الشعار مال النجمة اللي لازم اني اسويه. جيب هذني اسلحتي، مسدس والبندقية. شكرا عمو القائد، عمو الضابط، عمو القائد. اويلي يابه، هذا مسدس. Very good, comrade. Always حسنا. remember to use the star on your اعتقد جاي يقول لي اضرب الجاكيت. Okay, Vasily. Let us جاكيت see how هذا؟ good your aim is. Aim for one of those two لا، teddy يقصد bears. هاي الدببة، طق هاي. Good, now fire at طقها. the other one. هاي مال التحكم، طبعا تقدر تخليها هيك بهذا التحكم مالتها، بس هذا التحكم مالتها سيء. Good, now fire at the other one. هذا ال control مالتها يعني مو زين، راح اختار هذا القديم هيك Pistols and احسن. submachine guns might be good for short range, comrade. But for long range targets, خل هسه نطير هاي الخوذ كتدريب، اريد اتدرب عليهن. shooting range. Ready, بس أنا سيء بالرماية، comrades? يعني ما شاء الله. Imagine that they are the enemy. لا، زين زين، هسه بديت اصدق اتكيف وياها. زين زين، هاي بسرعة بسرعة قاعد تتعلم. طير هاي، اكسر هذا. ها الجماعة هم يتدربون. Vasily, you will be much more accurate that way. Very good. هاي كسرنا كل المواعين، ظل ذن الخوذ. نستخدم المسدس هماتين. Vasily, you will be much more accurate that way. يقول لك لازم يسمونه تنيشن او انه تقنص، تدوس بالماوس الجهة الايسر من الماوس، اليمنى من الماوس، اليمنى من الماوس. Vasily, you will be much more accurate that way. Very good, comrade. الجهة اليمنى من الماوس حتى تقدر Let's تقنص. see how well you can do under pressure. You have 15 seconds to shoot the helmets. Ready? صار صار، هسه راح اطلق عليهن. هاك العتاد ما يخلص، يطون عتاد يطون عتاد، يعني اقدر اطلق براحتي. كسر هذا، كسر هاي، اطلق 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 اطلق، ما عليك، هم ما دام يطون عتاد بعد ها هي. Over here and bash this mannequin with your rifle. تعال اضرب هاي البدلة هاي. Yet, comrade. لا لا، Hit the ضاج mannequin with the ضاج butt of your القائد، rifle. لازم نطقه هيجي. That's enough, comrade. خوش، هاي معناته نقدر نطق هيجي. هاي شنو هاي؟ Potatoes, Comrade Commissar. Why are we using potatoes بوتيتة؟ instead of real هاي grenades? بوتيتة. Because real grenades are valuable. هاي هيجي نعمة الله In fact, خرب they لنا. are worth a lot more than you are. Oh, of course. هاي اللي يسمونها عود بدال القنبلة يستخدمون البوتيتة. Commissar! We've got a prisoner. Come take a look. هذا اجى قال للقائد، ايش قلت له يا معود؟ شكو يا ايها القائد؟ هسه اصيح له قائد، ضابط، ما ادري. الله اكبر، واحلى طلقة لاحلى مشتركين بالقناة. خلنا نتقدم هسه، خلينا نشوف شكو ماكو. هاي ليش ضربته؟ هاي ليش هذا المسكين؟ اطقه؟ Hören Sie auf! هسه راح يعترف. Sie mich nicht! اعترف. Unsere Truppen umzingeln Ihre Position. اوقف، خلينا نشوف هاي شنو قصته. Behind our lines. To the southeast. انت علينا ويانا ضدنا، اجو جنود هماتين. اكو شي برا؟ هاي يا هو. Forming to the southeast. It looks serious. Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition طلع and supplies. المسدس مالت I will القائد. stay and take care of our guest. Remember what you have learned. الظاهر راح يخليه يعترف. Enemy infantry! اكو قوات مال اعداء اجت تقدمت علينا، فالمفروض هسه نتقدم نقاتلهم. هاي تقدر تنخفض وهاي تقمز. East of our position. Let's go. دنق. The trench is too narrow. Single file. لازم يسمونه انخفض، لازم ننخفض هسه شوي هنا. فلنختصرها ونقول ندنق يا معود، مصطلحات هاي ما نحتاجها. We're going to take out some Panzer rifles. عندك هنا Grab a submachine gun. قنابل ورشاش، خل ابدل الرشاش بالمسدس، ادوس رقم 2، اي. Before you go into battle. رقم 2 ابدل السلاح وحرف ال F ياخذ السلاح. خوش، خلي الجسر، خلي الدرج لعمك، خلي يصعد، افتح طريق لعمك، خلي يصعد، وخر، خلي اتقدم. ها، شكو؟ Throw a smoke grenade first to conceal our movement. يقول ليش مر دخانية، دوس رقم 4 دخانية. Wait! Wait for the smoke to fill! بس يطلع يسمونه الدخان عود امشي حتى لا يرمون عليك. Your positions, comrades! Just a bit more! ها، هم زين وصلنا. All right, go! يلا من هناك. وينهم الجنود؟ وينهم هذول الجنود؟ طيبهم طيبهم. التحكم شوي صعب لانه بالفارة ولوحة المفاتيح، فالتحكم عندي شوي صعب، ما متعلم عليه. احتمال اربط اليد. Over to the south! دخل هاك، هذاك واحد طقه. It's an MG42! ما وصلت لها اعتقد. Reloading! ما فجروها. زين، وين هسه نتوجه؟ من يا طريق؟ من هنا؟ Panzerwerfer! We need to find a way around this gate! لا، لازم نفتر لهم من هناك. It's the fascists! Lock up the door! Left side! Yeah, get ويلي يابا، طقوني الطلقة. هذاك واحد فوق، وقف. هم زين، قتلته قتلته قتلته. Enemy down! وينكم؟ تعال، هاي، اوقف لحظة. هيا اللي طق من ورا، اكو واحد يطقني، شادي قتلو، خرب انه موتني صوتي، يعني ما انتبهت اكو واحد لي ورا. هسه رجعنا، هذا كتلنا، هذا كتله، وهذا اوقف لي، اي، هذا موته. وين هذا؟ هذا هنا اللي كتله، بعدك عدل. لا، هذا واحد غيره، واحد غيره. Left side! Killed him! لازم اركز بالقتال، اكو جنود مرات يختبئون، فلهكذا ما انتبه لهم، فلازم اركز حاليا. طقه، هذا بعد مات. Boris, find some cover along that broken wall! دير بالك، هذا عنده رشاش. Germans! Other side of the sandbags! والله شوفي، تاخذ هاي الرمانة. والله شوف، يعني لازم ما ابدل اسلحتي، الظاهر هي اسلحتي قوية، ما يحتاج ابدلها. هاي ماتوا. دخذ هاي، دخذ هاي. باقي لي طلقتين، طلقتين. Enemy infantry up on the second floor, right side. هسه وين نتوجه؟ نتوجه لقدام يم هاي النجمة. هاي حاملة مال صواريخ. It's the Germans! دير بالك. Near those boxes, east of our position. دخذ هاي. هذا مات، قاعد يزحف، قاعد يزحف. دخذ هاي، خلا اريحك. طبعا لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة. Second floor, left side. Schlüter, Bodendeckung beim Nachladen! Cover me! هذا قتلته، ذولاك اثنين ما انتبهوا عليه، خل اقتلهم. Vasily! Destroy! يقول لي بحرف ال F واخذ هاي، جيب هاي، خلي متفجرات، وانما مو خذ، وانما خلي المتفجرات راح تنفجر. My God! I thought we were in فجرت. training. There is وين no القائد؟ better training, comrade, خلصنا than المهمة. fighting to survive. Yes، خلصناها. خلنا نحتفل هسه. ردت احتفل باطلاق النار، بس ما شاء الله خلصوا لي اياها بسرعة. خلنا نتوجه هسه للجولة الثانية، خلينا نشوف شنو المهمات. يقول ديسمبر 2 1942، اليوم الثاني ديسمبر، شهر ديسمبر، شهر 12 1992. هاي بنية ويانا مجندة. حلو، هسه خلينا نتوجه. ما دام الاخ انبطح يعني اكو قتال، اكو لما وجنود. در بالك يا معود، در بالك، خلنا نعبر من هناك. دوقف، در بالك. وين تشرد؟ وين تشرد؟ ميت ميت. وين شردوا؟ خرب اني شردوا، شردوا، خرب اني، ما له حق تقتلهم. قتلت لي بس واحد. ذولاك خاطلين بهذا المبنى، لازم اتوجه لهم هسه. دير بالك، دير بالك يا معود، راح تموت، راح تموت. هذا واحد مات. خرب اني، تعالوا ساعدوني. تعدادكم اصغر من يومهم، تعالوا عاونوني هسه، تتركوني وحدي. دخلوا هاي عمي، اذا ما ارمي عليهم صدي. دخل، دخل يا معود، دخل. خرب عني. طبعا اعذروني نسيت اخلي التليفون على وضع عدم الازعاج. خلي اكمل هسه. دخل هاك. اللي يعرف الصوت هذا مال الاشعار خلي يكتب لنا مال يا تطبيق. يا الله، هسه من يا طريق؟ من هناك؟ قتلوه، قتلوه بعد. افتح الباب، ما ينفتح. هذا ويانا، ويانا. طبعا عندي 33 طلقة بالرشاش، مع الأسف استخدمته بشكل خاطئ. هسه من يا طريق؟ هذول الجنود موجودين هنا. من هنا؟ من هاي الباب، من هذا الباب. ذاك الباب اللي هناك. طبعا انا اقدر اخذ اعتاد من الاسلحة البقية. طبعا هنا وصلنا. افتح هذا الباب من هناك، انزل. هسه وين راح نتوجه؟ الله اعلم. انبطح شويونه، خلي دنق حتى نقدر نمشي. هذا ويانا، ذولا ويانا. دير بالك، هاي مال الاعداء، فجرهم. بعد فرغت العتاد كله وما تفجرت. راح اشتغل بالبندقية. هذا ويانا. اكو شي منا؟ لا، خلنا نرجع هسه. طبعا يقول لي هنا اخذ هذا ال sniper، ما ادري ليش، يعني لازم نقتل لنا واحد، بس نحن راح نتقدم نشوف شكو ماكو هناك. هناك اكو شعار مال النجمة، اجوا الاعداء، خلينا نتقدم نقاتلهم ذولاك. خلينا نشوف ذولا الاعداء وين راحوا. هم يشمروا كلهم دخانيات، ما ادري ليش. شنو هذا الصوت؟ دير بالك يا معود، دير بالك، هذول اعدادهم هواي ولكم تعزيزات شي. تعالوا يا معودين. هسه بغير تجيبون لنا التعزيزات شي، يعني انتم انطيتونا قناص حتى من هناك نصطادهم. جيب القناص خلنا نصطادهم هسه واحد واحد. وينهم؟ يلا يلا هسه تعالوا، هسه راح نصطادكم واحد واحد. انا ما مستخدم السلاح مال ال sniper، ما اعرف يعني شلون استخدمه. يعني هاي اصطدنا واحد، التحكم مالته صعب. هذا الثاني قتلت اثنين. يابا كافي ايش قد اتعب. 3 4. تعالوا دولة كلهم قتلناهم. يلا طلعوا لهم، طلعوا لهم هسه. هسه طلعتوا لهم، كمان كانوا هواي ما طلعتوا لهم. يلا هو ايش قد بينا يعني نفر؟ 7 نفرات. يلا اقتل هذا، خلني نتوجه. طبعا يعني ما شاء الله اعداد العدو كلها هواي، دي شوف اعدادهم وقاعد ينسحبون. انبطح يا معود انبطح، دير بالك، اشرد اشرد يا معود اشرد. وين شردته؟ تعال تعال بعد عمك تعال. اشمر لهم هاي الرمانة، دير بالك. لازم هسه اركز على شغلة واحدة، وانه لازم اقضي عليهم واحد واحد، مو اضرب عشوائي. دير بالك ارجع، خل استخدم ال sniper. اما استخدامه صعب. هذا لازم اقتله، هذا اعتقد مات. لا ذاك شرد، هذاك مات. هذا مات. ذول الجماعة اللي يستخدمون الرشاش لازم نقضي عليهم. هذا مات، خلص خله اتقدم. هذا عندك مات. ذول اللي يستخدمون الرشاش لازم نقضي عليهم حتى نضمن لا يقتلون هواي من جنودنا، نحن عددنا قليل وبهذا الرشاش راح نموت. دير بالك يا معود، دير بالك، راح اموت، راح اموت. تحكي صدق كذب؟ دخذ يا معود، دخذ، اخذ هاي. تقدم تقدم اتقدم عليهم بطلقة واحدة. خرب انه قتلتوه. خليت هذا، جيب هذا الرشاش. خليت هذا الرشاش من القاع. قلت له يا معود ايش تنتظر؟ مو راح يموتني. قتلت هذا. بعد الظل خلينا نروح. اكو واحد دي ورا قاعد يضربني، خلينا نركز. دكت له يا معود ايش تنتظر؟ شمرة ورمانة، دير بالك، تراجع. ماكو شي هنا، خلينا نتوجه هسه. هذا مات خطية، راح اخذ بثارك. وقف لي دوخرو. Товарищ лейтенант, take cover! جيب هاي البندقية. اكو اثنين اللي فوق، ذولا مو اثنين، ذولا اكثر من اثنين، راح اموت. بس الظاهر لازم اتوجه يم القائد مال الجيش، ناخذ من يمه. ايش ناخذ من يمه؟ اي خوش، لازم هسه نروح نتوجه يم القائد. دير بالك، دير بالك يا معود. ياهم يمهم هنا. يقول هذا الباب ما ينفتح. الجنود الأعداء مصعدين دي فوق، ما نقدر نصعد وراهم. Up here! Get the explosives! I've got some TNT! I'll get started over here! Vasily, get some explosives! راح نفجر المكان. And plant them where they will do some good. Here you go, comrade. Set these charges on the base. متفجرات، روح ازرعهن هنا، خلي لك وحدة هنا. الظاهر راح نفجر الطابق الأول حتى نقدر نموت ذولاك الجنود اللي صاعدين فوق. Ilyusha, cover me while reloading! هاي خليها هنا آخر وحدة. The charges are set! عملية إخلاء، لازم نطلع هنا بسرعة. وخر. It's about to blow! Get clear of the building! أريد أباع المبنى وهو قاعد يتفجر. Let's go! Let's go! تراجع. بعد بعد بعد، وخر يا معود. هاي ليش متت؟ كان وخرت من المكان. لازم نطلع يسمونه بمسافة أبعد. The charges are set! Get to a safe distance! It's about to blow! Get clear of the building! Move it! طبعا هاي رجعت لكم بعد ما متت مرتين، Let's go! Let's go! المفروض ارجع لي ورا هو اكثر من مرة. هسه تفجر. ايش قد يعني بينا؟ يعني 14 لو 15، ما بينا بس 10 نفرات، وهذا عدونا يعني ما ادري ايش قد كان تعدادهم. طبعا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة. وش رايكم باللعبة؟ نكمل السلسلة مالتنا بيها؟ اراكم في الفيديو القادم، ثم الله.